برب العالمين. انا ورب العالمين انا اتحاسب. انت شو عليك؟ من هم لقاء كبار؟ هو يصير بس امور دينية نبتعد عنها؟ عوف الدين هسه. رياضة؟ انا علاقتي برب العالمين. okay. انا وياك انت شو okay، عليك؟ دينياً راح نبتعد. تتحاسب لا. بدال. هاي زين، من هسه حتتعاركون، شلون حتسوون اللقاء؟ علاقتك بالرياضة جيدة؟ طبعا اكيد طبعا. نحكي ميسي رياضة. هذا قدامه قاعد اي يصور. بما ان زوجك إيه. كمان اجسام وعضلات. اي نحكي إيه. بالرياضه، بالفن، بالشعر. okay. بس بالدين لا تدخل. تعتبريه خط احمر الدين عندك؟ جوال وجهك. احمر طبعا. ليش؟ انت ما تدري انا شو مسوي عند رب العالمين. جميل. انا مسوي اشياء عند رب العالمين عظيمة. الله بس عليك. انا ما احكي، ما اقول. ليش فما بنعمه ربك تحدث احيانا؟ احكي يعني احكي بالنعم، بس انا ما احكي بعلاقتي وياه. هاي شلون هاي بعدكم؟ هذا مو لقاء حتتعاركون. لا بالعكس، انا اعزه. أكيد، نزار. أكيد. يعني نزار. لا، لا. نزار عظيم والله. انا احكي بنعم رب العالمين اللي انا محاطة بيها وداير مدايري، بس انا ما اريد اقول نوع شلون العلاقة. تتقبلين الاشاعات؟